سلام سلام غاليتي، واش راكم؟ معكم ان شاء الله كامل تكونوا ملاح كيما راكم تشوفوا. غاليتي، اليوم جبت لكم نظرة عن جديد ملابس العيد أطفال 2026. اللي حبت تشري العيد تدي فكرة. هذا مكان كاين صوالح جبتهم لكم ب les prix، وكاين صوالح ما درت لهمش ال prix parce que واش لقيت درت لكم. même جبت لكم جولة في محل وجبت لكم des photos باش تعرفوا les prix. كيما هادو les photos درت لكم كيفاش لابسينهم دراري وكيفاش هام les prix ديالهم مع الاعمار. هكا البنات، شوفوا كيما هادو les ensembles بزاف شابين تاع دراري وبزاف moins cher. شوفوا البنات، le prix هنا 75,000، tenue complet boss هكا ب75,000. كيما هنايا هذه la robe normalement دير 150,000. كيما هذه la robe دير 200,000. هذه كامل ensemble بالشابو ديالها بال sac، هذه دير normalement دير 200,000. كان هذه ثان برك، هذو يحبسوا في ال 6 ans، هذو 6 سنين فقط، ما كاش فوق 6 سنين. كاين في ال rose، كاين في ال vert، بصح برك يجوا بالشابو ديالهم. كاين اللي يجوا بالشابو، كاين اللي تجي بال sac ديالها. عجبوني هذو البنات، هذو عفوا هذو les robes بزاف شابين، عجبوني هايلين، surtout في اللبسه روعه روعه البنات. كيما هذه la robe، لا لا، هذه la robe دير 150,000. هايديك كيما هادو شريت زوج لبنتي، بصح برك ما شريتش هذه la couleur، شريت deux couleurs. ومن بعد نوري لكم شريت كيما هكا وشريت autre modèle. ومن بعد نوري لكم في مشترياتي واش شريت لهم. شريت لهم كيما بنتي صبت les robes رخاص، شريت لها deux robes. وهادو تاع صغار، هادو يكملوا وقيله 5 سنين، ما يفوتوش. هادو كيديروا 100,000. كيما هادو هام ليك البنات، هادو les robes قلت لكم بزاف شابين. هذه تاع اللي عندها بنتها صغيرة وكامل، هادو يديروا 100,000. ونخليكم مع la vidéo وفرجه ممتعة البنات، ما تنسونوش ب j'aime و commentaire. صلى الإله صلى على الذي تجلى، صلاته دوام فحبه ضياء، إليه شوق قلبي ومنه وحي ربي، أتى لنا إماما وهديه ضياء، محمد حبيبي هداه نور دربي، فقل معي سلاما لخير الأنبياء. صلى الإله صلى على الذي تجلى، صلاته دوام فحبه ضياء، إليه شوق.